السلام عليكم. اليوم عندنا واحد البوست من النوع ديال كينيود. غادي نشوفوا ليه هاد المشكل ديالو لا هو شاعل ولكن الجرافيك ما خدامش. هذا النوع ديال كينيود بي ان اكس 5160 بي تي اس. غادي نشوفوا ليه هاد السيركوي ديال الجرافيك اللي هو غادي يكون منه، حيت فيس مني ديجا انا مصاوب هاد النوع هذا تي سي سي 89 30. المهم غادي نشوفوا نفكو ديك الساعه باش نوريكم السيركو اللي كاين هنايا. هو هذا تي سي سي 89 30. هذا هو اللي تيكون فيه المشكل. المهم ها هو راه كاين واحد عندنا هو نضمو نديرو من على اكسبريس. هسا غادي نشونجيوه. انا غادي نحبس الفيديو باش لان تنصور بوحدي ما نقدرش نخدم بايد وحده ولا هادي. المهم انا نركبو ديك الساعه ونديرو ايسي ونشوفو. المهم كيف ما شفتوا ها هو بوست ديمارا ملي ركبنا داك البروسيسور ديال الجرافيك ديال تي سي سي 89 30. المهم كيف ما شفتوا هو ديمارا. ها هو كلشي خدام فيه دابا مزيان. السلام عليكم.